السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم. في هذا الفيديو سنتكلم عن عدد من الحشرات، عن طرق مكافحتها وعن طرق الوقاية منها. وسنبدأ بحشرة بق الفراش، وهي حشرة بيضاوية الشكل، صغيرة جدا بحجم حبة العدس، لونها بني مائل للحمرة، تتغذى على دم الإنسان أثناء الليل. الدليل على وجود حشرة بق الفراش عند وجود لدغتين أو أكثر بجانب بعضهما البعض على جسم الإنسان، وخصوصا المناطق المكشوفة، اليدين والقدمين. ومكان اللدغ تشعر بحكة قوية تستمر لمدة 3 أيام إلى أسبوع، وتجد مخلفات بق الفراش على الخشب والفرش، نقاط سوداء صغيرة بشكل كثيف. بعض الأشخاص لا يلدغ من حشرة بق الفراش، والبعض الآخر لا يشعر باللدغ، ومنهم من يكون لديه حساسية من لدغة واحدة من حشرة بق الفراش، تنتشر بثور حمراء محيط اللدغة. طريقة الوقاية من حشرة بق الفراش: عدم شراء أثاث مستعمل أو ملابس قبل تفقدها جيدا، لأن حشرة بق الفراش تنتقل بالعدوى وتنتقل من الفنادق إلى المنازل، وهنالك من اشتكى من محلات غسيل الملابس دراي كلين. طريقة مكافحة حشرة بق الفراش: تحتاج لمبيد صحة عامة عديم رائحة، رش المحيط الداخلي للمنزل، والتركيز على مكان النوم، الفرش والخشب. الأماكن التي لا يعيش فيها بق الفراش هي المطابخ والمرافق الصحية، وعند إتمام عملية الرش يجب مغادرة المنزل مدة لا تقل عن 5 ساعات. الحشرة الثانية التي سنتكلم عنها وهي حشرة البراغيث، وهو طفيلي يتغذى على الدم، يعيش على عدد من أجسام الحيوانات ومنهم القطط والكلاب، وينتقل إلى الإنسان. البرغوث ليس له أجنحة، إنما ينتقل بالقبض، ويتغذى على الدم ليلا ونهارا. اللدغ يكون حبوب حمراء صغيرة بشكل عشوائي، ويصعب قتل البرغوث باليد. طريقة الوقاية منه لمربي القطط هي المحافظة على نظافة القط وعدم اختلاطه بقطط مصابة أو أماكن موبوءة. يتم في البداية معرفة مصدر البرغوث، وإرسال الحيوان المصاب إلى الطبيب البيطري لعلاجه أو إبعاده عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج بمبيد صحة عامة عديم رائحة على الأثاث والمحيط الداخلي للمنزل. النوع الثالث الذي سنتكلم عنه وهو القراد، وهو نوع من الطفيليات الذي يتغذى على دم الكلاب والقطط والإنسان أحيانا. في البداية يجب التخلص من مصدر الطفيلي وإرساله إلى الطبيب البيطري لعلاجه أو إبعاده عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج بمبيد خاص للقراد، مبيد صحة عامة عديم رائحة، ومغادرة المنزل مدة لا تقل عن مدة 5 ساعات. الطفيلي الرابع الذي سنتكلم عنه وهو حشرة فاش الطيور، وهي حشرة صغيرة جدا تتغذى على دم الطيور وتنتقل إلى الإنسان. في البداية يجب التخلص من مصدر فاش الطيور، إن كان من داخل المنزل إرسال الطير المصاب إلى الطبيب البيطري لعلاجه، وإن كان من خارج المنزل إزالة أعشاش الطيور القريبة من المنزل ووضع فزاعات لابتعاد الطيور عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج مبيد خاص لفاش الطيور. الحشرة الخامسة التي سنتكلم عنها وهي حشرة البعوض، وهي من الحشرات الطائرة التي تتغذى على دم الإنسان. المصدر الأساسي للبعوض هو المياه الراكدة والمستنقعات والخزانات المهملة، لأن أنثى البعوض لا تضع بيوضها إلا داخل الماء. إن ذكور البعوض تتغذى على النباتات، والأنثى تتغذى على دم الإنسان. تحتاج في البداية للتخلص من المسبب الأساسي للبعوض، ورش محيط المنزل من الداخل، السقفيات والجدران بمبيد صحة عامة عديم رائحة، ورش الأشجار المحيطة بالمنزل بمبيد زراعي حشري. ولا داعي لمغادرة المنزل عند رش البعوض. حشرة عث الغبار المنزلي، وهي حشرة صغيرة جدا شبيهة بالغبار، غالبا ما تكون بكميات كبيرة، والمصدر الأساسي لهذه الحشرة هو الرطوبة العالية داخل المنازل. في البداية تحتاج لعزل الرطوبة ورش الجدران والسقفيات وأماكن وجود الرطوبة والعفن، والأفضل مغادرة المنزل بعد الرش مدة 5 ساعات. الحشرة السابعة التي سنتكلم عنها وهي حشرة قمل الكتب، وهي حشرة صغيرة شبيهة بالقمل، إلا أن مصدرها الأساسي ليس الكتاب، إنما هو الرطوبة العالية داخل المنازل، ولكن تتغذى على الأوراق والكتب والعفن. تحتاج في البداية للتخلص من الرطوبة بالعزل وتنظيف أماكن وجود العفن، ورش مبيد صحة عامة عديم رائحة على السقفيات والجدران وأماكن وجود الرطوبة. الحشرة الثامنة التي سنتكلم عنها وهي السمك الفضي سيلفر فيش، وهي من حشرات الرطوبة المتواجدة داخل بعض المنازل. سميت بهذا الاسم بسبب طريقة حركتها التي تشبه سباحة السمك ولونها الفضي،
وهي غير مؤذية للإنسان، وتعيش داخل الشقوق في الجدران في الأماكن الرطبة وأسفل السجاد، وتعيش خارج المنزل في التربة. الحشرة التاسعة التي سنتكلم عنها وهي سوس الخشب. يوجد آلاف الأنواع من السوس، وهي من الخنافس الزراعية. السبب الأساسي لسوس الخشب هو وصول الماء أو الرطوبة العالية للخشب مع الحرارة. في البداية يجب إزالة الأخشاب العفنة أو المصابة بشدة أو بشكل كبير، ثم رش الموقع المصاب بمبيد صحة عامة عديم رائحة، وخصوصا الأثاث الخشبي، ومغادرة الموقع لمدة لا تقل عن 5 ساعات. سوس الطعام. يوجد لكل نوع من أنواع البقوليات أو الحبوب نوع واحد من السوس على الأقل، وهي من الخنافس الزراعية. إن الحشرة تضع البيوض داخل الحبوب أو البقوليات عندما تكون زهرة، وتفقس هذه البيوض عندما تصبح الظروف مناسبة من حيث درجة الحرارة والرطوبة، وتتغذى على البذرة من الداخل، ثم تخرج لتبدأ التكاثر من جديد. في البداية يجب عزل الغذاء المصاب أو المحتمل إصابته، ورش الموقع بالكامل بمبيد صحة عامة عديم رائحة، ومغادرة الموقع مدة 5 ساعات، وتنظيف الموقع جيدا بعد الرش. للوقاية من السوس تخزين الغذاء بدرجة حرارة مناسبة ومكان جاف، والأفضل للحفاظ على الغذاء أن يكون داخل أكياس مفرغة من الهواء. النوع 11 الذي سنتكلم عنه وهو الصراصير. يوجد عدة أنواع للصراصير، ولكن الأكثر انتشارا منها هما نوعين. النوع الأول هي الصراصير الأمريكية والصراصير الألمانية. الصراصير الأمريكية تعيش داخل مصارف الصرف الصحي، لا تستطيع العيش طويلا دون ماء أو رطوبة عالية. للتخلص منها رش مصارف الصرف الصحي الداخلية والخارجية بمبيد صحة عامة، لا يهم إن كان ذو رائحة أو لا. أما النوع الثاني وهي الصراصير الألمانية، وتعيش داخل المطابخ، في الخزائن والثلاجات وأفران الغاز وأباريز الكهرباء، وتستطيع التنقل إلى جميع الغرف. تحتاج لعلاج على مرحلتين. في المرحلة الأولى يجب رش المطبخ بجميع مكوناته، ثم الغرف، وإخلاء الموقع لمدة 5 ساعات، وبعد 5 ساعات تنظيف الموقع بالكامل. والمرحلة الثانية بعد أسبوعين استعمال مبيد خاص على شكل مايكرو جيل، نقاط صغيرة توضع على الزوايا يتغذى عليها الصرصور، وينقل هذا الفيروس إلى المستعمرة فيقضي عليها كاملة في نفس الوقت. النوع 12 الذي سنتكلم عنه وهو النمل. يوجد آلاف الأنواع للنمل، لكن سنقسمه على حسب الحجم. الحجم الكبير والمتوسط يوجد مواد على شكل مايكرو جيل يتغذى عليها وينقل هذا الفيروس إلى المستعمرة. النوع الصغير جدا وهو الذر، يتم رش المحيط الداخلي وأماكن تواجده بمبيد صحة عامة عديم رائحة، وتنتهي المشكلة بإذن الله، ولا داعي لمغادرة المنزل أو الغسيل أو التنظيف عند معالجة النمل. النوع 13 الذي سنتكلم عنه وهو النمل الأبيض. النمل الأبيض يتم علاجه عن طريق الحقن، وهي الطريقة الوحيدة التي يتم فيها علاج النمل الأبيض. يتم حفر زوايا الموقع المصاب بالنمل الأبيض، وخصوصا أسفل أبواب الخشب، بعمق من 25 إلى 30 سنتيمتر، وبزاوية 45 درجة، وبقطر 1 سنتيمتر. ثم يحقن المبيد المخصص للنمل الأبيض داخل هذه الثقوب، وتكرر العملية شهريا لمدة لا تقل عن 6 شهور ولا تزيد عن سنة. يجب التأكد من الأشجار المحيطة بالموقع المصاب، إن كانت مصابة يجب استئصالها أو علاجها، ولا داعي لمغادرة المنزل عند معالجة النمل الأبيض. النوع 14 الذي سنتكلم عنه وهي العناكب. يوجد آلاف الأنواع من العناكب. العناكب تحب الأماكن الرطبة، يجب رش مبيد صحة عامة عديم رائحة السقفيات والجدران، والتركيز على الزوايا، ويتم رش الأشجار الخارجية بمبيد زراعي حشري. النوع 15 وهي الدبابير. الدبابير من الحشرات الطائرة المفترسة للحشرات، وتتغذى على الفواكه. في البداية يجب تحديد المصدر الذي يأتي منه الدبابير أو يأتي عليه. إن تم العثور على الخلية داخل الأباجور أو الجدران، يتم مكافحتها ليلا عند تجمع جميع الخلية داخل الخلية، ورشها بشكل سريع ومباشر. يتم تركها لمدة 15 دقيقة، وبعد التأكد من أن الخلية انتهت يتم إزالتها بشكل كامل. وإن لم يتم العثور على خلية، يكون المصدر الأساسي هو الأشجار الخارجية، يتم رشها بمبيد زراعي حشري، وتنتهي المشكلة. جميع الطفيليات التي نتكلم عنها في هذا الفيديو إن لم تجد المصدر الأساسي للغذاء تنتقل إلى الإنسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشرح لكم عن حشرة بق الفراش بيد باجز. حشرة بق الفراش طولها لا يتجاوز 7 ملم.
حشرة طفيلية تتغذى على دم الإنسان ليلا، نشاطها ليلا. بيضاوية الشكل، لونها بني مائل إلى الاحمرار. تعيش أكثر من عام. طول فترة حياة الأنثى تضع 200 بيضة، وفي أغلب الأيام تضع 5 بيضات. هذا البيض فترة حضانته أسبوعين. بعد أسبوعين يخرج منه حوريات صغيرة لا ترى بالعين المجردة. هذه الحوريات تحتاج إلى 7 مراحل انسلاخ حتى تصل إلى حشرة بالغة كبيرة. حشرة بق الفراش تلدغ لدغتين إلى 5 لدغات على الأماكن المكشوفة من جسم الإنسان أثناء الليل. أغلب اللدغات بتكون على الإيدين وعلى القدمين. اللدغ بيكون عبارة عن لدغ بحجم صغير، بيعمل حكة قوية بتطبع ل3-4 أيام، وممكن إنسان آخر ما يشعر باللدغ نهائيا. طبعا حسب حساسية الجسم، حسب المناعة الموجودة عند جسم الإنسان من إنسان لآخر. وممكن بعض الأجسام ما باللدغ من حشرة بق الفراش نهائيا. طبعا حشرة بق الفراش اسمها مرتبط بالفراش لأنها تعيش بالفراش، لأنه الإنسان عندما ينام تتغذى على دمه وتختبئ بالفراش، تختبئ بزوايا الفرشات، بفصليات الخشب، بتخوت الخشب، تختبئ بأبريز الكهرباء، تختبئ بشقوق بالجدران، تختبئ بأي مكان قريب من السرير، من فراش الإنسان. ممكن تختبئ بالكنب، ممكن تختبئ بأي مكان قريب من نوم الإنسان لتتغذى على الدم، وتكون الطريق سهلة وقريبة إليها. لأنها حشرة بق الفراش ليس لها أجنحة، تستطيع القفز. طريقة انتقالها من بيت لبيت، أو كيف إنه البيت بنصاب بهاي الحشرة. حشرة بق الفراش ممكن عن طريق شراء أثاث مستعمل، يكون المصدر أصلا موبوء في موجود هذه الحشرة. وممكن عن طريق بيت شخص مصاب يزور بيت ما في هاي الحشرة وتنتقل منه لو حشرة واحدة، ويصاب هذا البيت بالوباء من هذه الحشرة. طبعا التخلص منه مش مستحيل ولا صعب، التخلص منه سهل جدا، ولكن يحتاج لمغادرة المنزل من 5 ساعات ل3 أيام حسب إصابة البيت وفترة إصابته وحجم المشكلة الموجودة فيه. طبعا بكل الحالات ما في داعي بعد معالجة البيت غسيل أو تنظيف البيت من المعالجة، لأنه أغلب المواد اللي إحنا بنستخدمها مواد من أصل نباتي وعضوي، مش مواد كيماوية نهائيا. والمواد الكيماوية تحتاج لغسيل البيت كامل، كل إشي موجود بالبيت سواء الفرش، الثياب، كامل أغراض البيت تحتاج لغسيل، لأنه بظل آثار المواد السامة والمواد الكيماوية موجود. لكن المواد اللي من أصل نباتي وعضوي مواد آمنة وما في منها أي ضرر. لكن على العموم يجب معالجة المنزل بالكامل، لأنه معالجة غرفة واحدة لا يكفي، ممكن تكون موجودة بأكثر من غرفة ولكن غير ملاحظ عليها هذا الإشي. فالأفضل معالجة البيت كامل للتخلص منها. بتقدروا تراسلونا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك شركة الهدهد. نستطيع أن نساعدكم في التخلص من جميع أنواع الحشرات الطفيليات والقوارض. وأهلا وسهلا بكم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن البراغيث فلي. حشرة البراغيث هي حشرة طفيلية لا يتجاوز طولها 4 ملم، تتغذى على دم الثدييات، ومنها الإنسان والحيوانات مثل القطط والكلاب والأرانب والفئران والدواب. وإن البراغيث يوجد منها 800 نوع، قلة منها يتغذى على الطيور. تعيش على فراء الحيوانات وفي شقوق الجدران وأماكن وجود العفن وفي ثقوب الخشب. وتضع الأنثى في هذه الأماكن البيوض. في البداية تخرج من البيضة وتكون يرقة، ثم تصبح عذراء، ثم حشرة كاملة. يقل نموها وتطورها في الشتاء لانخفاض درجات الحرارة. فترة حضانة البيض 2 أسبوع،
ثم يفقس تخرج منه يرقات صغيرة تتغذى على المواد العضوية وعلى براز الحشرات البالغة. وبعد أسبوع إلى أسبوعين تغزل اليرقة شرنقة تتغذى داخلها. وعند وجود ظروف مناسبة أهمها درجة الحرارة من أسبوعين إلى 3 أسابيع تخرج حشرة كاملة تتغذى على دم الإنسان والثدييات. وبعد تغذيها على وجبة دم واحدة تستطيع أن تعيش 500 يوم دون وجبة أخرى. إن لدغ البراغيث للإنسان يترك بقع حمراء على الجلد يسبب حكة شديدة. ما يفرق البراغيث عن بق الفراش أن البراغيث نشاطها ليلا ونهارا تتغذى على الدم دون توقف. وإن البراغيث تنقل العديد من الأمراض الخطيرة من أشهرها الطاعون والتيفوس، الحمى النمشية والدودة الشريطية. طريقة علاج ومكافحة البراغيث: في البداية تحتاج لعلاج المسبب، إن كان من القطط أو الكلاب أو الأرانب معالجتها أو إبعادها عن الموقع. ثانيا، إذا كان المكان المصاب خارجيا وانتقل إلى داخل المنزل تحتاج إلى معالجة داخلية وخارجية كامل الموقع. تحتاج لمغادرة الموقع من 5 ساعات إلى 3 أيام حسب شدة إصابة الموقع. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو زيارة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن القمل. القمل يوجد منه عدة أنواع. النوع الأول وهو قمل الإنسان، ولن نتحدث عنه اليوم، وهو يأتي من قلة النظافة الشخصية ويتغذى على دم الإنسان ويكثر في السجون والمدارس، ويوجد له علاج في الصيدليات شامبوهات خاصة. والنوع الثاني قمل الخشب. والنوع الثالث قمل الكتب، وهو سيكون محور موضوعنا اليوم. تسمى أيضا قملة الورق، وأتت هذه التسمية لوجود هذه الحشرة في الكتب القديمة. حشرة صغيرة يقارب طولها 1 ملم، ليس لها أجنحة، ويشكل بطنها غالب جسمها، وتتكاثر عذريا أو لا جنسيا حيث لم تلاحظ الذكور، ويختلف عن التوالد الخنثوي. تضع الحشرة البيوض ولونها أبيض وشكلها بيضوي، ثم يفقس هذا البيض بعد أسبوعين. تخرج منه حشرات صغيرة بحجم رأس الدبوس ولونها شفاف، ثم يتحول إلى الأبيض ثم إلى الرمادي أو البني، وتتغذى على العفن الدقيق وعلى البقايا العضوية التي تعثر عليها وعلى العجينة المستخدمة في تجليد الكتب القديمة. والأماكن الخصبة لتكاثرها الأماكن عالية الرطوبة والدافئة وقليلة التهوية. وقد تتوفر هذه البيئة الخصبة في المنازل والمتاحف والمكاتب والمخازن. وهي حشرة سطحية لا تفضل الاختباء، وتعيش على الجدران والسقفيات وعلى أسطح الخشب وعلى الكتب والأوراق وداخل العبوات الطعام المفتوحة والحبوب. للوقاية من قبل الكتب تهوية المنزل باستمرار، وتنظيف العفن إن وجد، وعزل الرطوبة إن وجدت. طريقة علاج ومكافحة قمل الكتب: في البداية يجب عزل الرطوبة وتنظيف مكان العفن قبل البدء بالمعالجة بالمبيدات الحشرية. وعند علاج حشرة قمل الكتب في المنازل تحتاج لمغادرة المنزل لمدة ساعة واحدة لاستخدام أجهزة التعقيم. والمواد المستخدمة مواد من أصل نباتي وعضوي، لا تحتاج لغسيل أو تنظيف المنزل بعد العودة. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو زيارة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن العث. يوجد ما يقارب 45 ألف نوع للعث، ولكن اليوم سنتحدث عن عث الغبار المنزلي. عث الغبار المنزلي وتسمى أيضا سوس الغبار. أتت هذه التسمية لشبهها الكبير بغبار المنزل وتواجدها في المنازل. تنتمي لمملكة الحيوان من طائفة العنكبيات. لدى عثة الغبار جسم منتفخ وشبه شفاف وبيضوي الشكل وجلد مخطط مع 8 أطراف. يبلغ طول الحشرة بين 2 إلى 3 ملم. تضع الأنثى من 20 إلى 30 بيضة في المرة، ويؤدي التناسل إلى أكوام من حشرة العث. متوسط دورة حياة العث 80 يوم. البيئة الخصبة لتكاثر حشرة العث عندما تكون درجة الحرارة من 20 إلى 25 درجة،
وتكون الرطوبة عالية ما بين 70 إلى 80%. تضع الأنثى البيوض ثم تخرج يرقات صغيرة ثم تتحول إلى حوريات، وهذه الحوريات شبيهة بالحشرة الكاملة لكن لا تستطيع التكاثر. ثم عند طرح الريش تنتقل إلى مرحلة البلوغ وتصبح حشرة عث بالغة تتغذى على قشور جلد الإنسان والحيوان والعفن وبعض أنواع الفطريات. يمكن للشخص البالغ العادي أن يتخلص من 1.5 غرام من الجلد يوميا، وهذا يكفي لإطعام 1,000,000 حشرة عث. عث الغبار المنزلي ليس حشرة طفيلية لا تتطفل على الإنسان أو الحيوان، ولكن غذاؤها بشكل رئيسي على جزيئات الجلد الميت. ليس حاملا للأمراض ولا يفسد الطعام ولا ينتقل من منزل لآخر، ولكنه يسبب الحساسية بسبب صغر حجمه. في كثير من الأحيان يخترق المسالك الهوائية مع الغبار في الهواء. وجد أنه 84% من مسببات الحساسية بسبب حشرة العث، وتسبب الربو التحسسي وحمى القش والأكزيما الأثوبية والتهاب الملتحم التحسسي الرمد. أعراض التحسس: العطس وسيلان الأنف واحتقان الأنف والسعال والعينين الدامعة وحك الجلد. طريقة مكافحة العث: تحتاج لمغادرة المنزل لمدة 3 ساعات وتعقيمه بأجهزة التعقيم والمواد المستخدمة من أصل نباتي وعضوي، ولا تحتاج للتنظيف أو الغسيل بعد العودة إلى المنزل. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن السوس. تضم فصيلة السوس وهي من أكبر الفصائل بأعداد الأنواع في مملكتها، ما يزيد عن 60,000 نوع. شكل السوس ما بين الأسطواني والبيضوي، لا يزيد طولها عن 6 ملم، ولونها ما بين الأسود والبن الفاتح، ومنها ما يغطيه القشور ومنها ما يغطيه الشعر، ولها أجنحة تستطيع الطيران. وطريقة تكاثرها تعتمد على نوع حشرة السوس والبيئة الخصبة لتواجدها، الرطوبة والدفء معا. ينقسم السوس إلى قسمين: السوس البدائي ويكون له قرون استشعار مستقيمة، والسوس الحقيقي ويكون له قرون استشعار معكوفة والانحناء في نهاية الأصل. والقسم الثالث الهيترمورفي ويضم العديد من النماذج المتوسطة. وأهم سمة لحشرة السوس هو شكل رأسها المطول وكأن لها خرطوم في مقدمته، وفمها يتواجد في نهاية هذا الخرطوم. وبعض السوس يكون هذا الخرطوم المتواجد في مقدمة رأسها يساوي طول الجسم بأكمله. وبعض السوس ليس له خرطوم. تستخدم الأنثى الخرطوم لحفر الثقوب بالحبوب، وبمجرد عمل ثقب تضع البيوض بداخلها ثم تغلفها بمادة جيلاتينية تصنعها من جسدها. وعند توفر البيئة المناسبة يفقس البيض ويخرج منه يرقات تتغذى على ما يحيط بها حتى الشهر التالي. ولهذا السبب من الصعب جدا معرفة حدوث إصابة تسوس. أنواع السوس: سوس الحبوب مثل الأرز والذرة والقمح، وسوس البقوليات مثل اللوبيا والفول، وسوس الخشب بجميع أنواعه، سوس النباتات مثل لوزة القطن، وسوس المكسرات مثل سوس اللوز وسوس الصنوبر الأبيض وغيره. في أغلب الأحيان تصادف أماكن وجود تخزين الأطعمة أو وجوده فترات طويلة ديدان على السقفيات أو وجود فراش، هذا دليل على وجود سوس في أحد الأطعمة وخصوصا المكسرات. طريقة الوقاية من السوس: إبقاء مناطق تخزين الأطعمة جافة ونظيفة وخالية من الفتافيت والرطوبة. عدم شراء كميات كبيرة من الطعام. عدم شراء الأطعمة ذات المدة المنتهية. تخزين الأطعمة المحتمل إصابتها بحشرة السوس في الثلاجة أو تجميدها. إحكام إغلاق الأوعية وأكياس الحبوب والطعام، والأفضل سحب الهواء منها. إغلاق الشقوق والفتحات لتجنب دخول السوس فيها وتكاثره. طريقة معالجة ومكافحة السوس: في البداية يجب التخلص من السبب الرئيسي لوجود السوس وهو الطعام المصاب. تعقيم الموقع وأغلاقه لمدة 3 ساعات بأجهزة التعقيم والمواد المستخدمة من أصل نباتي وعضوي، وتهوية الموقع بعد 3 ساعات وتنظيفه من بقايا الحشرات. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن الدبابير، وهو مصطلح يطلق لأي حشرة من رتبة غشائيات الأجنحة ومن رتيبة ذوات الخص، إلا فصيلتين هما النمل والنحل.
وكثير من الأحيان يشكل على البعض في تصنيف الحشرة. يوجد ما يقارب 100,000 نوع للدبابير في الطبيعة وأغلبها طفيلي. إن لكل نوع من الآفات الحشرية في الطبيعة على الأقل نوع واحد من الدبابير يتطفل عليها أو يفترسها، مما يجعل الدبابير لها أهمية كبيرة في التحكم الطبيعي في أعداد تلك الآفات. تختلف الدبابير بألوانها وأحجامها وطريقة عيشها، وإن أكثر الألوان شيوعا في بلادنا الدبور الأصفر والدبور الأحمر، ولا يتجاوز طولها 5.5 سنتيمتر بأكبر حجم لها. بينما طريقة العيش تنقسم إلى قسمين: الدبابير الانفرادية والدبابير الاجتماعية. الدبابير الانفرادية تعيش وتعمل وحدها وعلى الأغلب لا تبني أعشاش. أما الدبابير الاجتماعية فهي تعيش ضمن مستعمرات ويصل أعدادها إلى عدة آلاف، وهي تبني الأعشاش. طريقة تكاثر الدبابير في أغلب الأنواع: في نهاية الصيف تبدأ الملكة بإنتاج أول أفراد المنتجين، فيتحول البيض المخصب إلى إناث والبيض الغير مخصب إلى ذكور. ومن بداية الخريف حتى منتصفه يترك الذكور العش ويتزاوجون أثناء الطيران، ويسمى الطيران التزاوجي. الذكور من بداية حياتها لا تشارك بشيء من جمع الطعام وبناء العش وتغذية اليرقات، وبعد عملية التزاوج تموت الذكور. بينما الإناث وهم العاملات يقومون بجميع المهام من بناء العش وتغذية اليرقات وجمع الطعام، باستثناء البيض يبقى مقتصرا على الملكة، كما تبقى العاملات والملكات على قيد الحياة حتى آخر فصل الخريف. بينما الملكات المخصبة فقط تبقى حتى الشتاء. من الممكن للملكة أن تضع 2000 بيضة، ويفقس البيض من 5 إلى 8 أيام. تخرج يرقات وتمر في 5 مراحل خلال أسبوعين. أثناء ذلك تغذيها الملكة بنظام غذائي غني بالفيتامينات. بعد ذلك تغزل اليرقة غطاء حريري على فتحة الخلية. بعد أسبوعين تصبح اليرقة بالغة وتخرج من الغطاء الحريري بعملية تسمى الاستحالة. تبنى أعشاش الدبابير الاجتماعية وموائل الدبابير الانفرادية التي تعيش في التربة من لحاء الأشجار الممضوغة. تتغذى الدبابير على الحشرات عن طريق لدغها، ويسبب السم الشلل للفريسة لا يقتلها لكي تبقى طازجة عند تناولها. ولدى الدبابير أيضا فكوك قوية تتغذى على الثمار وعلى النباتات الغنية بالرحيق والسكريات، وتتغذى أيضا على العسل. يطلق الدبور فيرمون الهجوم عند وجود تهديد للعش أو عند وجود فريسة مثل النحل. يلدغ الدبور عدة مرات دون أن يموت، على عكس النحل التقليدي، لأن إبرتها غير شائكة ولا تنتزع خارج جسدها. يمكن للدغة الدبور أن تكون قاتل لشخص مصاب بالحساسية. تشمل لدغة الدبور على ما يقارب 4 أنواع سموم وعلى إنزيمين. في أغلب الأحيان توجد أعشاش الدبابير في ثقوب الجدران أو على الأشجار أو داخل الأباجورات أو في الجبال. طريقة مكافحة الدبابير والتخلص من أعشاشها: الدبابير نشاطها نهارا، فلذلك لا تكافح خلال النهار، وعند غروب الشمس تتجمع الدبابير داخل الخلية وتكافح كامل الخلية. وهنا تحتاج المختص لإزالة أعشاش الدبابير إذا كنت مصاب بحساسية من لدغ الدبابير، وتستطيع مكافحتها بسهولة بأي مادة قاتلة للحشرات، لأن الدبابير حساسة للمبيدات الحشرية. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن الصراصير. يوجد للصراصير عدة أنواع تختلف بألوانها وأحجامها وطريقة عيشها وأماكن تواجدها. والنوع الأول من الصراصير وهو الصرصور الأمريكي، ويصل طوله إلى 4 سنتيمتر، وهو من أكبر أنواع الصراصير الشائعة، ويسمى بق الماء. ويكون لون الصرصور بني مائل للحمرة، ويملك أجنحة يستطيع الطيران بها، والغير بالغة منها تشبه البالغة إلا أنها تفتقر لوجود الأجنحة. تنتج الأنثى كيسا من البيض يوضع بمكان جاف وآمن، ويكون بداخله ما يقارب 20 بيضة، ويحتاج 2 أسبوعين ليفقس. تتواجد الصراصير الأمريكية داخل مصارف الصرف الصحي. تخرج أثناء الليل للبحث عن طعام من أي منفذ للصرف الصحي داخل المنازل أو من الصرف الصحي الخارجي الرئيسي، وتدخل إلى المنازل عن طريق الشبابيك أو من أسفل الأبواب.
لا يستطيع العيش دون ماء أو رطوبة عالية، ويصل عمر الصرصور الأمريكي من سنة إلى سنتين، ويعتبر الصرصور الأمريكي من أسرع أنواع الحشرات الراكضة. والنوع الثاني للصراصير الصرصور الشرقي، ويسمى أيضا حشرة الماء، وهو من أنواع الصراصير متوسطة الحجم، ويصل طوله إلى 2.5 سنتيمتر، ولونه بني داكن أو أسود، وله جسم لامع. وللذكر أجنحة يستطيع الطيران بها لمسافات قصيرة، أما الأنثى فلها جناحان قصيران دون وظيفة، كما أن جسمها أعرض. والصرصور الشرقي من أبطأ الصراصير، وتتواجد في الأماكن المظلمة الرطبة الدافئة بين الحشائش وبين النباتات في الحدائق خارج المنزل، إلى أنها تعتبر من الآفات المنزلية في الولايات المتحدة. تضع الأنثى حاوية من البيض، والتي يوجد بداخلها 16 بيضة، ويفقس البيض بعد شهرين، وهي من أطول الفترات مقارنة بالصراصير الأخرى. النوع الثاني للصراصير وهو الصرصور الألماني، وهو من أصغر أنواع الصراصير، ويصل طوله إلى 1.5 سنتيمتر، ويميل لونه للبني القريب من الأسود. وعلى الرغم من وجود أجنحة إلا أنه لا يستطيع الطيران. يكثر تواجده في الأماكن التي يسكنها البشر، حيث يوجد دائما في المطاعم والمخابز وأماكن تصنيع الغذاء، وفي بعض المنازل يأتي مع المواد التموينية حتى على شكل بيوض، وسببه سوء تخزين وقلة نظافة أماكن التخزين، وعدم الاهتمام بصيانة الموقع، وهو أصعب من غيره في المكافحة نظرا لحجمه الصغير وسهولة اختبائه في خزائن المطبخ وأبريز الكهرباء وثقوب الجدران وثقوب الخشب. وتتغذى الصراصير الألمانية على جميع أنواع المواد الغذائية، وإذا لم تجد تتغذى على المستلزمات المنزلية مثل الصابون والغراء ومعجون الأسنان، وإذ لم تجد تتغذى على بعضها البعض. ولذلك صنفت من أكثر أنواع الصراصير وحشية. وطريقة مكافحة الصراصير تختلف باختلاف أنواعها. فالصرصور الأمريكي يحتاج لتعقيم مصارف الصرف الصحي الداخلية، وإذا أمكن تعقيم المصارف الخارجية الرئيسية، وعمل رش للحواف والزوايا وقائيا. أما الصرصور الشرقي فتواجده على الأغلب خارجا بين النباتات، ويحتاج لمبيدات زراعية لتكون آمنة على النباتات. أما الصرصور الألماني فتواجده على الأغلب داخل المطابخ، ويحتاج لتعقيم بجهاز تعقيم إغلاق المطبخ لمدة 2 ساعات، أو استخدام مادة على شكل ميكروجل ذو فعالية عالية توضع داخل المطبخ، تعمل على نظام نقل عدوى فيروسية بين الصراصير. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن حيوانات صغيرة من طائفة العنكبيات، إذ تضم العنكبيات أكثر من 40,000 نوع. سنتكلم عن الرتيلوات. قبل البدء لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وإن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب. حيوان صغير يسمى ذكره عنكب، أما الأنثى فتسمى عنكبوت. للعنكبوت 8 أرجل و4 أزواج من العيون، ليس لها أجنحة ولا قرون استشعار ولا أعضاء للمضغ، بذلك فهي لا تنتمي لصف الحشرات، فهي ذات صلة قرابة مع العقارب والقراد والسوس وبعض الحيوانات المفصلية البحرية. تعيش فصيلة العناكب في جميع المناخات وعلى مستوى كل الارتفاعات. إن الأنثى هي التي تبني البيت، ويصل عدد الخيوط إلى 400,000 خيط، وطول الخيط 20 سنتيمتر، وهي خيوط حريرية. إن سمك شعرة الإنسان تزيد عن خيط العنكبوت 400 مرة، إلى أن هذه الخطوط اللينة والقابلة للتمطيط ب20% من حجمها دون تمزق تعد أصلب الألياف الطبيعية على الإطلاق، ولها قوة تحمل للضغط، ولذلك يطلق عليها الفولاذ البيولوجي. تقوم أنثى العنكبوت بهندسة الشبكة ونسجها بمهارة عالية بخطوط منحنية أو مستقيمة بترتيب متناسق المسافات فيما بينها، وتكون بشكل دائري أو ثلاثي التصميم، حين تستخدم ضغط البطن لتدفع الخيوط الحريرية إلى خارج الغدد الست الموجودة في بطنها. بعد أن تنتهي من صنع شبكة لاصطياد فرائسها، تضع الغراء على بعض المقاطع بحيث تترك مكانا لتتحرك عليه بسهولة، وتقوم بصنع عش لها بالقرب من الشبكة. عادة ما تقوم بلف ورقة شجر، وتصنع لنفسها بالداخل سريرا مريحا من الحرير، لأنها قد تنتظر طويلا قبل وصول ضحيتها الأولى.
وتقوم بوصل خيط إنذار بين الشبكة والعش لتشعر بأي اهتزاز ولتعرف الفريسة التي ستتعامل معها. فإذا كانت ضخمة ومميتة تطلق سراحها من بعيد، أما إذا كانت لا تؤكل كاليعسوب فإنها تلفها بخيوط حريرية من بعد. تحقن العنكبوت فريستها بسم يشلها عن الحركة، ثم تفرغ فيها اللعاب الذي يعمل على إذابة الأعضاء الداخلية للفريسة، فعملية الهضم لديها تتم خارج البطن، لذلك تحتفظ بفرائسها حية لتبقى طازجة. إن من 40,000 نوع للعناكب يوجد 200 نوع سامة فقط، ومن أشهرهم الأرملة السوداء، ونادرا ما يكون سمها قاتل للبشر. بعد عملية التزاوج تضع ما يقارب 1000 بيضة مخصبة بداخل كيس حريري قوي لحماية بيوض العناكب. تحمل كيس البيض معها، وبعض العناكب يحمل على ظهرها، أما البعض الآخر فيوضع في مكان آمن حتى يفقس ويستغرق بضع أسابيع. قد يصل عمر العنكبوت الذكر إلى عدة أشهر في بعض الأحيان، لأن أغلب الذكور تموت بعد التزاوج، أما الأنثى فيصل متوسط عمرها إلى 20 سنة. وقد يصل طول العنكبوت إلى 30 سنتيمتر، ويصل وزنه إلى 170 غرام. إن أغلب أماكن تواجد العناكب في الخارج إلى أنها تغزو المنازل. طريقة مكافحة العناكب خارج المنزل: يتم رش مبيد زراعي للأشجار والنباتات والزوايا والحواف والتربة. أما داخل المنازل يتم رش مبيد من أصل نباتي وعضوي له فعالية طويلة على الحواف والزوايا والشبابيك والأبواب والسقفيات. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن أكثر الحشرات انتشارا وإزعاجا في العالم، فهي تتغذى على دم الإنسان والحيوان والطيور، كما أنها تنقل العديد من الأمراض. في البداية خلينا نوصل هذا المقطع ل1000 لايك، ولدعمنا اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. راح يكون موضوعنا عن البعوض. يوجد أكثر من 3000 نوع للبعوض، وهي من أكثر الحشرات الماصة للدماء انتشارا في العالم، كما أنها تسبب الإزعاج بلدغاتها المتكررة. وذكور البعوض تكون أصغر حجما من الإناث، ولدى البعوض 6 أرجل وجناحان. يبلغ متوسط عمر البعوض 60 يوم. كما يمكن للبعوض أن تضع من 100 إلى 300 بيضة في المرة الواحدة، وتضع طول فترة حياتها 3000 بيضة. وتضع البيوض فوق سطح الماء الذي يعتبر أساسا لفقس البيض، في برك المياه وأماكن تجمع الأمطار وحمامات السباحة غير المستعملة وخزانات المياه غير المغطاة ومياه الرشح الأرضي. ويفقس البيض خلال يوم أو يومين، ثم تخرج يرقة لا يزيد طولها عن 1 ملم. تتغذى على الطحالب والكائنات الحية الدقيقة، وتنسلخ خلال فترة حياتها التي تمتد من 7 إلى 10 أيام 4 انسلاخات حتى تصبح حشرة كاملة. أنثى البعوض هي الوحيدة التي تتغذى على الدم لأنه ضروري لإنتاج البيض، والذكر يتغذى على عصارة النباتات وعلى رحيق الأزهار. ويتميز فم الأنثى بأنه مزود بأجزاء دقيقة تساعد على ثقب الجلد وامتصاص الدم، ولعاب يمنع تخثر الدم. وتسبب لدغة البعوض التهاب جلدي خاصة عند الأطفال، وتظهر بقع حمراء حول مكان اللدغة، وقد يتورم الجلد. ومن أهم الأمراض التي ينقلها البعوض الملاريا والسحايا وحمى الضنك وحمى الوادي المتصدع المشترك بين الإنسان والحيوان، والفلاريا المسمية بداء الفيل. ينقسم البعوض إلى أسرتين رئيسيتين وإلى تشعبات كثيرة، سنذكر أهمها: عائلة الأونوفيلوات، وأهمها أونوفيلا، وأشهرها الأونوفيلا الغامبية، وهي أهم ناقل للطفيل وحيد الخلية المتصورة المنجلية والذي يسبب مرض الملاريا. العائلة الثانية البعوضوات، وأهمها البعوضة. أهم نوعين هم البعوضة البسيطة والبعوضة الشمالية المنزلية، والتي تنقل فيروس السحايا، وهي شائعة في العديد من دول العالم. والنوع الثاني الزاعجة، وتسمى بالنمر الآسيوي، وتضم 700 نوع، وتنقسم إلى 4 سلالات. الوقاية من البعوض: تغطية الخزانات، والتخلص من المياه الراكدة أو تعقيمها. يوجد العديد من الطرق للتخلص من البعوض،
الطريقة الأولى التضبيب الحراري باستخدام جهاز التضبيب أو رش مبيد زراعي محيط الموقع الأشجار والنباتات خاصة، ورش داخل المنزل مبيد من أصل نباتي وعضوي على الجدران والسقفيات، وليس بحاجة لغسيل أو تنظيف وبدون مغادرة المنزل. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب الهدهد فور بيست كنترول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن السمك الفضي سيلفر فيش، وتسمى أيضا لاحسات السكر أو سمك الحائط. هي حشرة صغيرة لونها أبيض إلى رمادي بني أو فضي مزرق مع لون معدني لوجود مقاييس دقيقة على أجسامها. السمك الفضي ممدودة بيضاوية الشكل مع وجود 2 من الهوائيات الطويلة، يصل طولها من 1 سنتي إلى 2 سنتيمتر، وهي بلا أجنحة. اكتسبت الاسم من لونها وطريقة حركتها السريعة على السجاد والأرضيات الشبيهة بسباحة السمك. نشاطها ليلا وتفضل الاختباء وتتكاثر سريعا، لذلك لا يلاحظ وجودها في أغلب الأحيان إلا عندما يزداد عددها بشكل كبير. تضع الأنثى 20 بيضة ويفقس بعد أسبوعين، ويصل إلى مرحلة البلوغ بعد 3 أعوام، حيث يعيش السمك الفضي 8 أعوام دون تغير في الشكل. تتغذى على السكريات والنشويات والدقيق واللحوم المجففة والورق والكتان والحرير، وتدمر الملابس وورق الحائط. أسباب تواجد السمك الفضي غالبا يكون وجود رطوبة عالية، يتواجد في المطابخ والحمامات وخزائن الكتب وغرف النوم والمخازن. الوقاية من السمك الفضي: إن الرطوبة سبب لوجود كثير من الحشرات وانتشار الأمراض، لذا يجب تهوية المنزل باستمرار ومعالجة الرطوبة. المحافظة على النظافة وإزالة العفن إن وجد، وحفظ الأطعمة الجافة في عبوات محكمة الإغلاق، وإغلاق جميع الثقوب والشقوق لمنع تكاثرها بالداخل. طريقة مكافحة السمك الفضي: يتم رش الزوايا والحواف والجدران وأماكن تواجد الرطوبة بمبيد صحة عامة من أصل نباتي وعضوي دون رائحة، ولست بحاجة لمغادرة المنزل وبدون غسيل أو تنظيف شيء. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن العقارب، وهو حيوان لا فقاري ينتمي إلى العنكبوتيات، وتعد لدغته خطيرة جدا على الإنسان مقارنة بلدغ الأفاعي. يوجد 2000 نوع للعقارب ومعظمها سامة، ويتراوح متوسط طول العقرب 10 سنتيمتر ومتوسط وزنه 50 غرام، وله 8 أرجل، ويتراوح عدد أعين من 6 إلى 12 عين حسب النوع، وتختلف ألوانه من بين الأسود والأبيض والأحمر والأصفر أو الأشقر، وتتواجد غدة سامة في نهاية الذيل. وتصل سرعة العقرب 20 كيلومتر في الساعة. ويعيش العقرب من 4 إلى 25 سنة، ونشاطه ليلا، ويتغذى على الحشرات والصراصير والقوارض والسحالي، وفي بعض الحالات يتغذى على لحم البشر. طريقة التكاثر عند العقارب: بعد عملية التزاوج تتراوح مدة الحمل من عدة أشهر إلى سنة ونصف، وتلد ما يصل إلى 30 عقربا صغيرا، حيث لم يكتمل نموها بعد، فتحتاج إلى أسبوعين حتى تنسلخ من جلدها الباهت وتكتسب قشرتها القاسية، فتصبح قادرة على العيش بعيدا عن أمها. لذلك تزحف الصغار على ظهر الأم وتبقى على ظهرها لتؤمن الأم الحماية والرطوبة المناسبة حتى مرحلة الانسلاخ. إن جميع أنواع العقارب سامة، إلا أن قلة منها قادرة على إلحاق الأذى بالإنسان أو قتله، إلى أن جميعها تتخذ موقفا دفاعيا ولا تستخدم لدغتها السامة إلا في الصيد أو الدفاع عن النفس. ومن أخطر أنواع العقارب العقرب الهندي الأحمر، وتتسبب لدغته بالغثيان وتلون الجلد وتجمع السوائل بالرئة، ويتعلق مدى تأثير السم بالكمية التي وصلت إلى جسم الإنسان. العقرب مطارد الموت، لا يعتبر قاتلا للبالغين إن لم يعانوا من أمراض في القلب أو مشاكل في ضغط الدم، بينما يمكن أن يتسبب بموت الأطفال لدى تعرضهم للدغ. ومن الأعراض التي يسببها تسارع في دقات القلب وارتفاع ضغط الدم والغيبوبة. العقرب العربي ذو الذيل السمين، ويعتبر سمه قاتلا، وتشابه أعراضه بعقرب مطارد الموت. العقرب الأصفر ذو الذيل السمين، في حال إخضاع المصاب للدغ للرعاية الطبية وحصوله على المصل لا يكون قاتلا. تختلف أماكن تواجد العقارب حسب النوع، ولكن يتركز وجودها في الأماكن الرطبة والجافة والصحاري والغابات. طرق الوقاية من العقارب: إزالة الأعشاب المتواجدة بالقرب من المنزل، إغلاق جميع التشققات والثقوب المؤدية للمنزل، وخصوصا فتحات أسفل الأبواب. عند التعرض للدغ العقرب يجب طلب الإسعاف فورا، ووضع ثلج بشكل مباشر على مكان اللدغ، ولكن تجنب غمر الطرف المصاب بالماء البارد، وتهدئة المصاب، وعدم أخذ مسكنات أو مهدئات.
وإذا كان بالاستطاعة أخذ العقرب مع المصاب إلى مركز الطوارئ، أو معرفة حجم العقرب ولونه ووقت الإصابة. طرق مكافحة العقارب: يوجد مواد على شكل باودر تعفر على الأسوار من الداخل والخارج، وهي منفرة وقاتلة بالملامسة. ويوجد مصائد لاصقة ذو فعالية قوية تحتوي على جاذب غذائي للعقارب. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب. شكرا لمشاهدتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن أكبر المستعمرات سرية في عالم الحشرات، وهي من أخطرهم وأكثرهم ضررا على الإنسان. لديهم جنود وعمال ونظام غذائي خاص ومساكن خاصة سرية. اليوم راح يكون موضوعنا عن الأرضة أو دابة الأرض، أو ما يسمى بالنمل الأبيض. هي ليست نمل بالمعنى الحقيقي، إنما تشبه النمل، فيتصل الصدر مع البطن في النمل الأبيض دون خص، فيشبه الدود الأبيض. وسميت دابة الأرض لأنها تدب على الأرض، وسميت أرضا لأنها تأرض الخشب. لنبدأ بالنظام الغذائي. فإن النمل الأبيض يتغذى على مادة السليلوز الموجودة في كثير من الأثاث الذي يحيط بنا، مثل الأثاث الخشبي والورق والكرتون والملابس والسجاد وغير ذلك، حيث تقوم ببناء أنفاق وممرات ومداخل يصعب الوصول إليها. تعيش الأرض في مجتمعات وتسمى مستعمرات، ويقدر عددها من 30,000 إلى 2.5 مليون فرد. تكاثر النمل الأبيض: الأفراد الجنسية المخصبة، ولها عيون ترى بها، وهي تظهر في الخريف والربيع، لونها قاتم، ولها أجنحة وهي مخصبة، وتتحول إلى ملكات وملوك لإنشاء مستعمرات جديدة. الملكة: وهي ناتجة من الأفراد الجنسية المخصبة، ويوجد ملكة واحدة في المستعمرة، وتعمل على ربط أفراد المستعمرة جميعا وإنتاج البيض، حيث تضع حوالي 6 بيضات في الدقيقة الواحدة، ويعيش معها ملك واحد فقط في المستعمرة. الجنود: وهي عقيمة وعمياء، ومسؤولة عن الحراسة وحماية المستعمرة، ولها فكوك قوية ومسننة الرأس، ولونها قاتم، وتمثل ثلث طول الجسم، وباقي الجسم لونه فاتح باهت. ويصل عدد الجنود من 1 إلى 3% من تعداد المستعمرة. العمال: وهي الفئة المسؤولة عن جميع الأضرار الناجمة عن إصابة النمل الأبيض، حيث تتغذى وتقوم بتغذية جميع طوائف المستعمرة، وتمثل حوالي 97% من تعداد المستعمرة، وهي عقيمة وعمياء. مساكن النمل الأبيض: تلاحظ أن المكان المصاب بالنمل الأبيض يوجد أنفاق وأنابيب طينية ملاصقة للجدران وللأثاث الخشبي، يبدأ من الأرض صعودا إلى السقف، ويتفرع في بعض الأحيان. وهذه الأنفاق الطينية مفرغة من الداخل، ويستخدمها النمل الأبيض للتنقل. وقد تشاهد هذه الأنفاق على جذوع الأشجار في الخارج. النمل الأبيض يهاجم جميع أنواع المحاصيل الزراعية. طريقة الوقاية من النمل الأبيض: أولا، فحص التربة قبل البدء بالبناء، التخلص من المواد السليلوزية وبقايا النباتات الموجودات في الأرض المراد البناء عليها. عند إقامة مباني ريفية يجب عمل دكة أو ما يسمى حصيرة أساس أو صبة نظافة قبل البدء بالبناء ومعالجتها، وعمل رش وقائي للتربة بمبيد له صفة الثبات. في المباني الخرسانية يجب معالجة الأساس وكذلك الأخشاب المستخدمة في البناء. معالجة الأخشاب المستخدمة في الأبواب والشبابيك قبل التركيب. طريقة مكافحة النمل الأبيض: في البداية يتم تقييم حجم إصابة الموقع وأماكن الإصابة ومصدرها. التخلص من الأثاث الذي لم يعد بالإمكان معالجته وأصبح مصاب بالكامل وهش. يعالج النمل الأبيض بطريقة الحقن وبمبيدات خاصة بالنمل الأبيض. طريقة الحقن: يتم حفر ثقوب بزوايا البناء بإشراف مهندس مختص على معالجة النمل الأبيض بعمق من 25 إلى 30 سنتيمتر بقطر 1 سنتيمتر. يحقن المبيد داخل هذه الثقوب، وتكرر العملية كل شهر لمدة 6 أشهر إلى سنة حسب حجم إصابة الموقع. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله. نتكلم عن عدد من الحشرات، عن طرق مكافحتها وعن طرق الوقاية منها. وسنبدأ بحشرة بق الفراش، وهي حشرة بيضاوية الشكل، صغيرة جدا بحجم حبة العدس.
لونها بني مائل للحمرة، تتغذى على دم الإنسان أثناء الليل. الدليل على وجود حشرة بق الفراش عند وجود لدغتين أو أكثر بجانب بعضهما البعض على جسم الإنسان، وخصوصا المناطق المكشوفة اليدين والقدمين. ومكان اللدغ تشعر بحكة قوية تستمر لمدة 3 أيام إلى أسبوع، وتجد مخلفات بق الفراش على الخشب والفرش نقاط سوداء صغيرة بشكل كثيف. بعض الأشخاص لا يلدغ من حشرة بق الفراش، والبعض الآخر لا يشعر باللدغ، ومنهم من يكون لديه حساسية من لدغة واحدة من حشرة بق الفراش تنتشر بثور حمراء محيط اللدغة. طريقة الوقاية من حشرة بق الفراش: عدم شراء أثاث مستعمل أو ملابس قبل تفقدها جيدا، لأن حشرة بق الفراش تنتقل بالعدوى وتنتقل من الفنادق إلى المنازل، وهنالك من اشتكى من محلات غسيل الملابس دراي كلين. طريقة مكافحة حشرة بق الفراش: تحتاج لمبيد صحة عامة عديم رائحة، رش المحيط الداخلي للمنزل، والتركيز على مكان النوم، الفرش والخشب. الأماكن التي لا يعيش فيها بق الفراش هي المطابخ والمرافق الصحية، وعند إتمام عملية الرش يجب مغادرة المنزل مدة لا تقل عن 5 ساعات. الحشرة الثانية التي سنتكلم عنها وهي حشرة البراغيث، وهو طفيلي يتغذى على الدم، يعيش على عدد من أجسام الحيوانات ومنهم القطط والكلاب، وينتقل إلى الإنسان. البرغوث ليس له أجنحة، إنما ينتقل بالقبض ويتغذى على الدم ليلا ونهارا. اللدغ يكون حبوب حمراء صغيرة بشكل عشوائي، ويصعب قتل البرغوث باليد. طريقة الوقاية منه لمربي القطط هي المحافظة على نظافة القط وعدم اختلاطه بقطط مصابة أو أماكن موبوءة. يتم في البداية معرفة مصدر البرغوث وإرسال الحيوان المصاب إلى الطبيب البيطري لعلاجه أو إبعاده عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج ومبيد صحة عامة عديم رائحة على الأثاث والمحيط الداخلي للمنزل. النوع الثالث الذي سنتكلم عنه وهو القراد، وهو نوع من الطفيليات الذي يتغذى على دم الكلاب والقطط والإنسان أحيانا. في البداية يجب التخلص من مصدر الطفيلي وإرساله إلى الطبيب البيطري لعلاجه أو إبعاده عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج بمبيد خاص للقراد، مبيد صحة عامة عديم رائحة، ومغادرة المنزل مدة لا تقل عن مدة 5 ساعات. الطفيلي الرابع الذي سنتكلم عنه وهو حشرة فاش الطيور، وهي حشرة صغيرة جدا تتغذى على دم الطيور وتنتقل إلى الإنسان. في البداية يجب التخلص من مصدر فاش الطيور، إن كان من داخل المنزل إرسال الطير المصاب إلى الطبيب البيطري لعلاجه، وإن كان من خارج المنزل إزالة أعشاش الطيور القريبة من المنزل ووضع فزاعات لابتعاد الطيور عن المنزل، ويتم رش المنزل من الداخل والخارج مبيد خاص لفاش الطيور. الحشرة الخامسة التي سنتكلم عنها وهي حشرة البعوض، وهي من الحشرات الطائرة التي تتغذى على دم الإنسان. المصدر الأساسي للبعوض هو المياه الراكدة والمستنقعات والخزانات المهملة، لأن أنثى البعوض لا تضع بيوضها إلا داخل الماء. إن ذكور البعوض تتغذى على النباتات والأنثى تتغذى على دم الإنسان. تحتاج في البداية للتخلص من المسبب الأساسي للبعوض ورش محيط المنزل من الداخل، السقفيات والجدران بمبيد صحة عامة عديم رائحة، ورش الأشجار المحيطة بالمنزل بمبيد زراعي حشري. ولا داعي لمغادرة المنزل عند رش البعوض. حشرة عث الغبار المنزلي، وهي حشرة صغيرة جدا شبيهة بالغبار، غالبا ما تكون بكميات كبيرة، والمصدر الأساسي لهذه الحشرة هو الرطوبة العالية داخل المنازل. في البداية تحتاج لعزل الرطوبة ورش الجدران والسقفيات وأماكن وجود الرطوبة والعفن، والأفضل مغادرة المنزل بعد الرش مدة 5 ساعات. الحشرة السابعة التي سنتكلم عنها وهي حشرة قمل الكتب، وهي حشرة صغيرة شبيهة بالقمل، إلا أن مصدرها الأساسي ليس الكتاب، إنما هو الرطوبة العالية داخل المنازل، ولكن تتغذى على الأوراق والكتب والعفن. تحتاج في البداية للتخلص من الرطوبة بالعزل وتنظيف أماكن وجود العفن ورش مبيد صحة عامة عديم رائحة على السقفيات والجدران وأماكن وجود الرطوبة. الحشرة الثامنة التي سنتكلم عنها وهي السمك الفضي سيلفر فيش، وهي من حشرات الرطوبة المتواجدة داخل بعض المنازل. سميت بهذا الاسم بسبب طريقة حركتها التي تشبه سباحة السمك ولونها الفضي، وهي غير مؤذية للإنسان، وتعيش داخل الشقوق في الجدران في الأماكن الرطبة وأسفل السجاد، وتعيش خارج المنزل في التربة. الحشرة التاسعة التي سنتكلم عنها وهي سوس الخشب. يوجد آلاف الأنواع من السوس، وهي من الخنافس الزراعية.
السبب الأساسي لسوس الخشب هو وصول الماء أو الرطوبة العالية للخشب مع الحرارة. في البداية يجب إزالة الأخشاب العفنة أو المصابة بشدة أو بشكل كبير، ثم رش الموقع المصاب بمبيد صحة عامة عديم رائحة وخصوصا الأثاث الخشبي، ومغادرة الموقع لمدة لا تقل عن 5 ساعات. سوس الطعام: يوجد لكل نوع من أنواع البقوليات أو الحبوب نوع واحد من السوس على الأقل، وهي من الخنافس الزراعية. إن الحشرة تضع البيوض داخل الحبوب أو البقوليات عندما تكون زهرة، وتفقس هذه البيوض عندما تصبح الظروف مناسبة من حيث درجة الحرارة والرطوبة، وتتغذى على البذرة من الداخل ثم تخرج لتبدأ التكاثر من جديد. في البداية يجب عزل الغذاء المصاب أو المحتمل إصابته ورش الموقع بالكامل بمبيد صحة عامة عديم رائحة، ومغادرة الموقع مدة 5 ساعات، وتنظيف الموقع جيدا بعد الرش. للوقاية من السوس تخزين الغذاء بدرجة حرارة مناسبة ومكان جاف، والأفضل للحفاظ على الغذاء أن يكون داخل أكياس مفرغة من الهواء. النوع 11 الذي سنتكلم عنه وهو الصراصير. يوجد عدة أنواع للصراصير، ولكن الأكثر انتشارا منها هما نوعين. النوع الأول هي الصراصير الأمريكية والصراصير الألمانية. الصراصير الأمريكية تعيش داخل مصارف الصرف الصحي، لا تستطيع العيش طويلا دون ماء أو رطوبة عالية. للتخلص منها رش مصارف الصرف الصحي الداخلية والخارجية بمبيد صحة عامة، لا يهم إن كان ذو رائحة أو لا. أما النوع الثاني وهي الصراصير الألمانية، وتعيش داخل المطابخ، في الخزائن والثلاجات وأفران الغاز وأباريس الكهرباء، وتستطيع التنقل إلى جميع الغرف. تحتاج لعلاج على مرحلتين. في المرحلة الأولى يجب رش المطبخ بجميع مكوناته ثم الغرف، وإخلاء الموقع لمدة 5 ساعات، وبعد 5 ساعات تنظيف الموقع بالكامل. والمرحلة الثانية بعد أسبوعين استعمال مبيد خاص على شكل مايكرو جيل، نقاط صغيرة توضع على الزوايا يتغذى عليها الصرصور وينقل هذا الفيروس إلى المستعمرة فيقضي عليها كاملة في نفس الوقت. النوع 12 الذي سنتكلم عنه وهو النمل. يوجد آلاف الأنواع للنمل، لكن سنقسمها على حسب الحجم. الحجم الكبير والمتوسط يوجد مواد على شكل مايكرو جيل يتغذى عليها وينقل هذا الفيروس إلى المستعمرة. النوع الصغير جدا وهو الذر، يتم رش المحيط الداخلي وأماكن تواجده بمبيد صحة عامة عديم رائحة، وتنتهي المشكلة بإذن الله، ولا داعي لمغادرة المنزل أو الغسيل أو التنظيف عند معالجة النمل. النوع 13 الذي سنتكلم عنه وهو النمل الأبيض. النمل الأبيض يتم علاجه عن طريق الحقن، وهي الطريقة الوحيدة التي يتم فيها علاج النمل الأبيض. يتم حفر زوايا الموقع المصاب بالنمل الأبيض، وخصوصا أسفل أبواب الخشب، بعمق من 25 إلى 30 سنتيمتر، وبزاوية 45 درجة، وبقطر 1 سنتيمتر. ثم يحقن المبيد المخصص للنمل الأبيض داخل هذه الثقوب، وتكرر العملية شهريا لمدة لا تقل عن 6 شهور ولا تزيد عن سنة. يجب التأكد من الأشجار المحيطة بالموقع المصاب، إن كانت مصابة يجب استئصالها أو علاجها، ولا داعي لمغادرة المنزل عند معالجة النمل الأبيض. النوع 14 الذي سنتكلم عنه وهي العناكب. يوجد آلاف الأنواع من العناكب. العناكب تحب الأماكن الرطبة، يجب رش مبيد صحة عامة عديم رائحة السقفيات والجدران والتركيز على الزوايا، ويتم رش الأشجار الخارجية بمبيد زراعي حشري. النوع 15 وهي الدبابير. الدبابير من الحشرات الطائرة المفترسة للحشرات وتتغذى على الفواكه. في البداية يجب تحديد المصدر الذي يأتي منه الدبابير أو يأتي عليه. إن تم العثور على الخلية داخل الأباجور أو الجدران يتم مكافحتها ليلا عند تجمع جميع الخلية داخل الخلية ورشها بشكل سريع ومباشر. يتم تركها لمدة 15 دقيقة، وبعد التأكد من أن الخلية انتهت يتم إزالتها بشكل كامل. وإن لم يتم العثور على الخلية يكون المصدر الأساسي هو الأشجار الخارجية، يتم رشها بمبيد زراعي حشري وتنتهي المشكلة. جميع الطفيليات التي نتكلم عنها في هذا الفيديو إن لم تجد المصدر الأساسي للغذاء تنتقل إلى الإنسان. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح يكون موضوعنا عن العقارب، وهو حيوان لا فقاري ينتمي إلى العنكبوتيات، وتعد لدغته خطيرة جدا على الإنسان مقارنة بلدغ الأفاعي. يوجد 2000 نوع للعقارب ومعظمها سامة، ويتراوح متوسط طول العقرب 10 سنتيمتر ومتوسط وزنه 50 غرام، وله 8 أرجل، ويتراوح عدد أعين من 6 إلى 12 عين حسب النوع، وتختلف ألوانه من بين الأسود والأبيض والأحمر
والأصفر أو الأشقر، وتتواجد غدة سامة في نهاية الذيل، وتصل سرعة العقرب 20 كيلومتر في الساعة. ويعيش العقرب من 4 إلى 25 سنة، ونشاطه ليلا، ويتغذى على الحشرات والصراصير والقوارض والسحالي، وفي بعض الحالات يتغذى على لحم البشر. طريقة التكاثر عند العقارب بعد عملية التزاوج تتراوح مدة الحمل من عدة أشهر إلى سنة ونصف، وتلد ما يصل إلى 30 عقربا صغيرا، حيث لم يكتمل نموها بعد، فتحتاج إلى أسبوعين حتى تنسلخ من جلدها الباهت وتكتسب قشرتها القاسية، فتصبح قادرة على العيش بعيدا عن أمها. لذلك تزحف الصغار على ظهر الأم، وتبقى على ظهرها لتؤمن الأم الحماية والرطوبة المناسبة حتى مرحلة الانسلاخ. إن جميع أنواع العقارب سامة، إلى أن قلة منها قادرة على إلحاق الأذى بالإنسان أو قتله، إلى أن جميعها تتخذ موقفا دفاعيا ولا تستخدم لدغتها السامة إلا في الصيد أو الدفاع عن النفس. ومن أخطر أنواع العقارب العقرب الهندي الأحمر، وتتسبب لدغته بالغثيان وتلون الجلد وتجمع السوائل بالرئة، ويتعلق مدى تأثير السم بالكمية التي وصلت إلى جسم الإنسان. العقرب مطارد الموت، لا يعتبر قاتلا للبالغين إن لم يعانوا من أمراض في القلب أو مشاكل في ضغط الدم، بينما يمكن أن يتسبب بموت الأطفال لدى تعرضهم للدغ. ومن الأعراض التي يسببها تسارع في دقات القلب وارتفاع ضغط الدم والغيبوبة. العقرب العربي ذو الذيل السمين، ويعتبر سمه قاتلا، وتشابه أعراضه بعقرب مطارد الموت. العقرب الأصفر ذو الذيل السمين، في حال إخضاع المصاب للدغ للرعاية الطبية وحصوله على المصل، لا يكون قاتلا. تختلف أماكن تواجد العقارب حسب النوع، ولكن يتركز وجودها في الأماكن الرطبة والجافة والصحاري والغابات. طرق الوقاية من العقارب: إزالة الأعشاب المتواجدة بالقرب من المنزل، إغلاق جميع التشققات والثقوب المؤدية للمنزل، وخصوصا فتحات أسفل الأبواب. عند التعرض للدغ العقرب يجب طلب الإسعاف فورا، ووضع ثلج بشكل مباشر على مكان اللدغ، ولكن تجنب غمر الطرف المصاب بالماء البارد، وتهدئة المصاب، وعدم أخذ مسكنات أو مهدئات. وإذا كان بالاستطاعة أخذ العقرب مع المصاب إلى مركز الطوارئ، أو معرفة حجم العقرب ولونه ووقت الإصابة. طرق مكافحة العقارب: يوجد مواد على شكل باودر تعفر على الأسوار من الداخل والخارج، وهي منفرة وقاتلة بالملامسة. ويوجد مصائد لاصقة ذو فعالية قوية تحتوي على جاذب غذائي للعقارب. تستطيعون مراسلتنا على الواتساب أو زيارة صفحتنا على الفيسبوك أو مشاهدة قناتنا على اليوتيوب. شكرا لمشاهدتكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله.